التمرين الثالث ABC مثلث حيث ACB يساوي 30 درجة، الزاوية C 30 درجة، BH يساوي 1.5 سنتيمتر، من B إلى H 1.5 سنتيمتر، وAC يساوي 4 سنتيمتر. AC يساوي 4 سنتيمتر كما هو مبين في الشكل. احسب القيمة المضبوطة للارتفاع AH، احسب AH، ثم احسب الأطوال CB AB و CH، ثم أعطي قيس الزاوية ABC بتدوير إلى الدرجة، بتدوير إلى الدرجة يعني تدوير إلى الوحدة. نبدأ بالسؤال الأول. السؤال الأول حساب قيمة المضبوطة للارتفاع AH. هذا هو الارتفاع AH. حتى نحسب AH لدينا الزاوية هنا 30 درجة، ولدينا AH هو مقابل الزاوية، ولدينا AC هو الوتر في هذا المثلث، هذا المثلث القائم AHC، هذا الوتر وهذا المقابل. إذا ولدينا الزاوية، لما يكون لدينا المقابل مع الوتر هنا سنستخدم سينيس الزاوية. سينيس الزاوية C ماذا يساوي؟ يساوي المقابل اللي هو AH على الوتر اللي هو AC. ثم من هنا نحسب AH ماذا يساوي؟ AH ماذا يساوي؟ يساوي إلى AC في سينيس الزاوية، يساوي AC في سينيس الزاوية. AC هو 4، سينيس الزاوية 30 نحسبه بالآلة الحاسبة هو 0.5. مباشرة تكتب الزاوية 30 في الآلة الحاسبة وتضغط على سينيس تعطيك 0.5. إذن سينيس الزاوية 30 هو 0.5. تضرب 4 في 0.5 تساوي إلى 2 سنتيمتر. إذا من هنا الطول AH سيكون 2 سنتيمتر. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني لدينا حساب الأطوال. الطول الأول ما هو؟ هو CH. سنحسب الطول من C إلى H، هذا الطول هنا. لحساب هنا CH لدينا عدة طرق لحساب CH. يمكن أن نستخدم القوس. لماذا؟ لأنه مجاور للزاوية. نقول قوس الزاوية 30 اللي هي C يساوي إلى المجاور CH على الوتر AC. ويمكن أن نستخدم فيثاغورس. نقول AC مربع ننقص منه AH مربع يعطينا CH مربع، يعني يمكن استخدام فيثاغورس أو القوس. سنستخدم قوس. قوس الزاوية 30 يساوي المجاور اللي هو CH على الوتر AC. ثم من هنا نحسب CH ماذا يساوي؟ يساوي AC في كوس C، يساوي AC في كوس C. AC هو 4، كوس الزاوية 30 نحسبه بالآلة الحاسبة، نكتب مباشرة 30 ونضغط على كوس نجده 0.86 بالتقريب. إذا ماذا يساوي؟ يساوي 4 في 0.87. هنا أخذ العدد مدور إلى الوحدة 87 لأن هذه 6 خلفها 6، إذا سنأخذه 87 تدوير إلى رقمين بعد الفاصلة. الآن 4 في 0.87 يعطينا بالتقريب 3.5 سنتيمتر. إذا هذا الطول سيكون 3.5 سنتيمتر. الطول الذي بعده هو الطول AB. سنحسب الآن AB. AB هنا لاحظوا معي في هذا المثلث ABH نطبق خاصية فيثاغورس في هذا المثلث. AHB مثلث قائم في H، لدينا هذا 2 سنتيمتر AH، ولدينا HB 1.5 سنتيمتر. إذا AB مربع يساوي HB مربع زائد AH مربع. AB مربع يساوي AH مربع زائد HB مربع. AH هو 2، إذا 2 مربع، و HB هو 1.5، إذا 1.5 مربع. 1.5 مربع زائد 2 مربع، 1.5 مربع يعطينا 2.25. 2 مربع يعطينا 4. 2.25 زائد 4 يعطينا 6.25. هذا AB مربع. إذا AB ماذا يساوي؟ يساوي إلى جذر 6.25 ويساوي إلى 2.5 سنتيمتر. إذا AB هنا يساوي 2.5 سنتيمتر. الطول الثالث هو حساب CB. الطول من C إلى B هذا الكل. حسبنا CH 3.5 و HB معطى، إذا نجمعهما حتى نحصل على CB. إذا CB يساوي CH زائد HB. CH هو 3.5، HB هو 1.5، المجموع 5 سنتيمتر. إذا هذا الكل 5 سنتيمتر. السؤال الثالث حساب قيس الزاوية ABC بتدوير إلى الدرجة. الزاوية ABC هذه الزاوية. هذه الزاوية ماذا لدينا في هذا المثلث الصغير AHB؟ لدينا مقابل الزاوية اللي هو AH، ولدينا مجاور الزاوية الذي هو HB. إذا طونجنت الزاوية ماذا تساوي؟ تساوي المقابل على المجاور. المقابل اللي هو AH على المجاور HB. AH يساوي إلى 2 تقسيم HB 1.5. 2 تقسيم 1.5 تساوي بالتقريب 1.33. باستعمال الآلة الحاسبة. الآلة الحاسبة ماذا تكتب؟ تكتب
تضغط على شيفت ثم طونجونت، تعطيك طونجونت أس ناقص واحد وتكتب 1.33 تساوي، تحصل على الزاوية. نحن هنا ماذا لدينا؟ لدينا مباشرة كوس أس ناقص واحد، هذا طونجونت عفوا أس ناقص واحد. طونجونت أس ناقص واحد هذه كيف تحصل عليها؟ الآلة الحاسبة قلنا تضغط على شيفت ثم طونجونت، تعطيك طونجونت أس ناقص واحد. نعود إلى القيمة كم؟ 1.33، لنكتبها 1.33 ونضغط على طونجونت أس ناقص واحد، تعطينا 53.12. 3 هنا خلفها واحد، إذا ستبقى كما هي، ستدور إلى الوحدة ستبقى 53. إذا قيس الزاوية، نضغط على شيفت طونجونت 1.33، قيس الزاوية سيكون 53 درجة.